السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. البنات كيما راكم تشوفوا المنظر يشهي ما شاء الله، الدجاج بالخضره في ال four ولا اروع. البنات خضرة اللي تبغيها، هنا درت انا باللوبيا زروديه وبطاطا وخضره، ودرت لنا احلى مشوط ما شاء الله، مشوط جات خفيفة كما راكم تشوفوا في الصورة، يعني الصورة راهي تعبر، ماشي انا اللي نهضر، الصورة راهي تهدر والله ما شاء الله يعطيها الصحة. مشوط خفيفة ظريفة، ولكن مشوط ما صورتها لكمش اليوم، صورت لكم النتيجة فقط، بصح راح ندير لكم فيديو ان شاء الله، malgré راني دايرتها البنات المشوط، ولكن ان شاء الله راح تعاودها parce que صحاباتها طلبوها منها، راح تعاودها لكم ان شاء الله في فيديو الطريقة تاعها. هنايا كما شفتوا البنات هاي هي العجينة كما عجنتها وخلاتها تريح، رانا مخلينها تريح. وهنايا جبت السنيوه تاعي دهنتها بالمارغرين، وجبت واش راح ندير: زروديه، بطاطا، طوماطيش، شوية ثوم، شوية لوبيا، وشوية دجاج. هذا مكان البنات، نديروهم كامل في السنيوه تاعنا كما راكي تشوفي، طريقه ولا اسهل البنات، وتجي بنينه ولا اروع، تجي بنينه هايلة. كما راكم تشوفوني خلطت كامل، غسلت كامل هذيك الخضرة وقطعتها كيما هكا ودرتها في ال plat تاعي السنيوه بعد ما دهنتها بالمارغرين، هيا هكا وستفتها. هذه الطريقة تسهل عليا البنات، كيما نبغيش هكا نقلي ونضلي نمرق ونضلي، ايا ندير كيما هكا ونخليها في ال four و ça y est. هادو الدجاج كان عندي في ال congélateur، راني جبدته درتو هنايا في السنيوه، ونجيب شوية ماء سخون ولا بارد كيما تحبي، انا درتو هنايا سخون، وندير فيه les épices تاعي، ندير الملح، درت الملح ودرت الكركم، درت شوية زعفران، درت شوية راس الحانوت، وشوية فلفل اسود اللي هو الحرور. ايا وفرغت على هذيك الخضرة تاعي مع الدجاج، فرغيها هكا، وزدت لها وحده jambon من الفوق، وشوية قزبر ولا معدنوس اللي عندك، ولا خلطيهم في زوج كيما تبغي ما هكا، وندير شوية مارغرين من الفوق البنات، هكا مغرف تاع مارغرين ديريها من الفوق هكا، وتمسحي كامل على داك الدجاج وعلى ديك الخضرة باش من بعد تحمر لك، باش يحمر لك الوجه تاعو. وزدت شوية jambon هكا، قطعه تاع jambon زدتها من الفوق. هيا وهكا ال plat تاعي راه واجد باش نديرو في ال four. هيا هنايا عطاتني احلام، درت له ال papier aluminium، papier cuisson ما عنديش البنات، ما كاش في الدار، اني درت الومنيوم، ولكن ديروا papier cuisson من تحت احسن، من بعد زيدوا الومنيوم باه هكا يطيب. كي يطيب لكم البنات نحوا ال papier aluminium وخلوه يحمر من الفوق. انا شعلت له غير من تحت حتى طاب، من بعد خليته يحمر من الفوق، وكما راكم تشوفوا الشكل تاعو راه يشهي، والذوق ما نحكي لكمش، يعني الذوق اروع اروع من الشكل، رائع. هنايا المشوط فان كما قلت لكم جات هايلة تاع احلام، شوفوا كيفاش جا محمر وجا شباب، وفيه واحد شوية تاع la sauce قليله، جات بنينه وشابه. جربوها البنات ماهيش صعيبة، ديري غير الخضرة في السنيوه وديري طيب في ال four، هيا ما تشدكش كاع، حاجة شابه. وقلت لكم احلام ان شاء الله راح ندير لكم فيديو تاع مشوط، انتظروها ان شاء الله. شوفوا كي جات هشيشه وشابه ولا اروع. البنات ما تنساوش الدعم، ما تنساوش بارطاجوا les vidéos. البنات عندي وصفه تاع روز ولا اروع، راني وعدتكم بها من قبل، والله كنت راح نديرها لكم في بلاصة هذا الفيديو، لكن البنات والله خسارة وصفات يعني، وخسارة ماشي راني نزكي في نفسي يعني، ولكن خسارة كيما هذا الروز الطريقة اللي راح نعطيها لكم مميزة، ما كاش اللي يديرها. انني نقول لكم باللي ما كاش اللي يدير هذه الطريقة، ونعطيها لكم انا هايلة ما شاء الله بالتجربة تاعي، وجاتني ولا اروع. هذه الطريقة تاع الروز البنات راح تعمروا بها، تفخسوا بها الدجاج ولا قنين ولا حاجة، ولا اروع الطريقة تاعها. نبغي منكم دعم البنات. وهذه هي كما قلت لكم، باذن الله البنات راح ندير لكم هذه الوصفة ان شاء الله تاع الروز، دعم فقط باش يتفرجوها بزاف ناس ويستفادوا من هذيك الوصفة. هذا هو الفيديو لنهار اليوم البنات، مع السلامة، في امان الله، في فيديو اخر ان شاء الله.